حسن، انت اخوي الكبير، تظل تباوع علي هيك؟ يعني هسه انا مرتي صار لها شهر زعلانة وانا مشتاق لابني، وابوي ما يرضى يرجعها الا تريد عزال. شو اسوي يا اخوي؟ انت ما تعرف ابونا عنده خلاف ويا علاوي اليتيم ويضوج من عنده، وهاي نتيجتها. بس عمي، امر لله، انا راح. حسن، سووها مرة لله، ولو ادري بيكم انتم تضوجون من مرتي. اخوي، اروح لهم ورجع لي فدوه لقلبك. عمي، راح اروح، هسه انا رايح ارد لمره وبمسايا غروب حتى ما ترهب. يلا يلا. هلا عم حسن، تفضل تفضل. الحج جوا غير؟ يلا يلا، فوت فوت فوت، يا الله. ويا عم حسن جي. السلام عليكم حج علي، الله يساعدك. مرحبا سريع اخوي حسن، سلامات. شو جاينا ضايج وجهك محترق؟ خير، اكو شيء صاير؟ ابو حسين، احكي لك اياها من الاخير، انتم المرة ترجعونها لابو تريكه لو لا؟ جاوبني. حسن، على كيفك وياي وانا بخدمتك، بس ابوك ليش ما اجى؟ ليش دزك انت؟ ماكو شيء ابو حسين، هو انت طلايب مناقر وياه. عزيزي، من الاخير، تعطيني المرة اخذها اردها لاخوي لو لا؟ سولف لي. حسن، رحمه لوالدك، شو رجعها وياك وباكر عقبه ترجع لي زعلانة؟ خويا، خلينا نصيح عليها وشوف هي تريد رجلها ما تريد، هي لك شروط بيناتنا. زهره، تعال ابويا تعال. ها يابا، خير؟ صحتني. ها اخويا حسن، ايش عندك جاينا؟ ايش الزهره، ايش عندك جاي؟ عمي، ترجعين الرجل لو لا؟ اخويا، ايش بيك انت تتعيط؟ وش تريدني ان شاء الله؟ ارجع همين اقعد فوق بهالحار؟ انا ما ارجع الا بيت وحدي. اها، جاي تسمع حجي على بنتك؟ شو تريد؟ تريد عزال. عمي، كل عزال ماكو، يعجبك يعجبك ولا ما يعجبك حطينا بزرنا وظل يم ابوك. شنو حسن؟ سالمين؟ تعيط على زهره؟ حسن، كل طفل مالكم والحضانه للمرأة وبيناتنا قانون. شو صارت؟ دخل الحكي الرسمي من عندي، المرة بعد ما نريدها، وحضرها باكر للمحكمة حتى نطلق وكل من يشوف روحه، عرفت لو لا؟ وانا رايح في مال الله وبنا بخانتكم، شو يصير علي مريود من عندك، عرفت لو لا؟ بويا، شنو ذنب هذا الطفل؟ انا خل ارجع الرجلي، واصلا هذا حسن مو خوش ادمي ومن زمان يردني بس. يا ابويا، شو اسوي؟ هذا هو الدولة حسن، هو حسن 56 ويهجم بيوت وراح يجيب بيتي. ايه، اجت والله جابها ومسايا غروب، وهذا ابو تريكه خشين وراح يلعبها على الستارة واطلع من عتها وتطلق مرته ويخلال الجو واخذ البيت.